الندل اتكلم عن الصديق او الانسان اللي ممكن يكبر او ربنا يديله وينسى جذوره طيبه او ينسى يعني تاريخه، ينسى اصحابه يعني كده، فباسمها الندل. بتقول: الندل لما اغتنى جاب له 5 جلاليب. الندل لما اغتنى جاب له 5 جلاليب، مغرور بكلمة أنا ولسانه كالخلاليب، متبري كمان من الأهل، لا مقدر صغير ولا كهل، ولا قدر صغير ولا كهل، يا ناس ناسي يا ناس من الجهل لما كان من المساليب. الندل لما اغتنى جاب له 5 جلاليب. الندل لما اغتنى شخل فلوس الجيب، شيب قطع حبال الوصل، لا ليه كتاب ولا فصل، ودايما قليل الأصل، لا يخشى ملام ولا عيب. الندل لما اغتنى شخلا فلوس الجيب. الندل لما اغتنى أصبح طاووس مطاط، متباهي بكلمة أنا وفي بطن الكلام نطاط، في السكة ماشي مشوم، فارد جناح ومحوم، كان في الجراية مبوم، من القرش صار رطاط. الندل لما اغتنى أصبح طاووس مطاط. الندل لما اغتنى منع البشر من خيره، متفاخر بكلمة أنا ولا قدر في يوم غيره، جب قرش تكس يضرب قصادنا تلكس، ماشي طريق العكس غير خطوط سيره. الندل لما اغتنى منع البشر من خيره. الندل لما اغتنى جاب للحمار خلخال، دايما يقول لك أنا لا فيه عموم ولا خال، جاب له عباية صوف بالكذب البعيد موصوف، أبوه ما كان منصوف ولا جاب في يوم من خال. الندل لما اغتنى جاب للحمار خلخال. الندل لما اغتنى على الأهل صار جافي، يقول ما فيش غير أنا والفضل الجميع نافي، لجل البيوت وجنيه عايز تقول له يا بيه، ماله بينسى ليه أبوه اللي كان حافي. الندل لما اغتنى على الأهل صار جافي، على الأهل صار جافي. قوية برضه. حلو. هو الإنسان مش حلو. عيب يبقى